السلام عليكم وأهلا بكم في نشرة الأخبار المقدمة من قناة أخبار تركيا بالعربي. اليوم لدينا بتكلفة دولار واحد فقط شاب سوري يجد حلا لمشكلة فقدان الوقود ويخترع جهازا بسيطا للتدفئة وصنع الطعام وبأرخص السعر. ولكن قبل البدء في هذا الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو ليصلكم كل جديد. تعلم السوريون خلال سنوات الأزمة الطويلة التحايل على مختلف الظروف الصعبة وإيجاد الحلول المبتكرة، وهذه المرة أيضا مع اقتراب فصل الشتاء والبرد والنقص الحاد في مادة المازوت. انتشرت في أسواق مناطق سيطرة النظام أنواع جديدة من المدافئ التي لا تعتمد على مادة المازوت. وقال موقع أثر بريس المقرب من النظام أنه رصد نوعا جديدا من المدافئ هذا العام تحت مسمى صوبيا السبيرتو، التي تم عرضها في المحال وعلى البسطات بسعر 100 ألف ليرة سورية دون سعر عبوة السبيرتو. وبدأت شركات بيع هذا النوع من المدافئ بنشر منتجها على وسائل التواصل الاجتماعي مع شرح لآلية استعمالها، حيث تحوي هذه المدفأة خزان يمكن تعبئته بالكحول السبيرتو على غرار مدفأة المازوت، ويمكن استخدامها أيضا كموقد. ونقل الموقع عن أحد البائعين قوله أن هذه المدفأة لا تصدر أي صوت أو رائحة، وهنالك إقبال على شرائها بحكم أن مدفأة المازوت يتجاوز سعرها 350 ألف ليرة سورية. وأضاف أن سعر لتر الكحول يتراوح بين 4 و5 آلاف ليرة سورية، وهو يكفي لتشغيل هذه المدفأة لأيام قليلة فقط أو حتى لساعات. ورغم ارتفاع سعره إلى أنه متوفر بالأسواق ويمكن الحصول عليه بأي وقت على عكس المازوت. وبهكذا نكون قد انهينا أخبارنا اليوم. شكرا لكم على حسن الاستماع ودمتم بخير.